اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سلام زينات، كي راكم؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وانتم زينات وهانيات ان شاء الله في دياركم ان شاء الله يا رب. كي راكم؟ اليوم جيتكم روتين خفيف ظريف، هو راه يفوت وانا نحكي معاكم. كما رانا نعرفوا رانا مع الدخول المدرسي، هادو مشتريات ما بغاوش يحبسوا. قولوا لي واه ولا لا، راكم كيفي ولا؟ ما بيا نشري ravitaillement، ما بيا نشري ادوات، ما بيا نشري لهم القش تاع الخريف، كي شغل كل شيء جا في رحبه. الحمد لله على كل حال. شوفوا انا هنايا صاي، عطاوهم la liste، القائمة تاع الادوات. رحت شريت لهم الغاشي يا البنات، لو كان تشوفوا ما تامنوش، الكولا واصله حتى لبرا. قلت لهم علاه العيد الوقت اللي شريت لكم. ايوا هنا البنات بعد ما شريت لهم، والله لا مين لقيت الغاشي وليت للدار وقلت لراجلي خلي حتى الغدوه ونشرو لهم ان شاء الله باذن الله. انا هذا روتين جبته لكم متنوع، ما فيش غير نهار، فيه كل نهار راني خاطفه شوية من les vidéos ودرته لكم هنا في فيديو واحد تشوفوا. انا جبت لكم هاد les boîtes ان شاء الله عقوبه لكل وحده ان شاء الله يا ربي. هادو تاع ال soutenance تاع اختي، كملت دات ديبلوم تاعها، الله يحفظها ان شاء الله، موفقة في المشوار تاعها. كيما هنا شوفوا راني نفتح لكم هادو les boîtes دارتهم تاع الكاطو، شريت ال gâteau وال gâteau بنين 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 ان شاء الله مرها في فمكم. وتاني دارت كاطو شباب انا عجبني. شوفوا في les photos والله ما تعطوه زعما حقه، les photos ماهمش عاطين حقه كيما من تشوفوه قدامكم وكيما من تذوقوه. surtout هذا ال fraisier هذا، هذا روعه، فيه واحد البنه روعه من الداخل. المهم البنات هذا هو الكاطو، شوفوا دارت هذوك التزيريات، تزيريات ولا قنيدلات، وهذا تاع رافايلو، وهذا معمر من الداخل ب noix de coco وال Nestlé، بنين البنات بنين شباب ما شاء الله. وهنايا تاني دارت هذوك les serviettes تاع الف مبروك النجاح، هاهما لا شابين ما شاء الله، انا عجبوني، يعطيها الصحة. عقوبه ان شاء الله نجاحات اخرى، عقوبه كاع الشيرات ان شاء الله اللي مازالوا. وهنايا شريت لها انايا هادو، حاجة خفيفة بصح تفرح بها، parce que هذه اختي ما غاديش تتقلش عليا ولا راني نعرفها اختي ونعرفها، هي كون صابت كاع ما نشريلهاش، الله يحفظها الله يسترها. bon شريت لها des scandales، كانوا دايرين البنات هاد الصباح كاع اللي شريتهم لها كانوا دايرينهم en promo، ايا خطفت لها كاع شوية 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 وشريت لها هادو. شريت لها هاد الريحة scandale، شريت لها هذا الماسك تاع الوجه، هذا قادر من مور اللي تدوش ديرة ولا دير un nettoyage de peau، ومن بعد كي تكمل ديرة كيما هكا يبلع لها المسامات وكاع، جاي شباب تحفة. وهذاك واحد gel douche وقيلا الاخر لوسيون ولا savon liquide، والله ماني عاقلة. مهم هنايا البنات رحنا للفطور، كانت السردينه ما شاء الله كانت شابه، شرينا شوية سردينه، بنتي ما تاكل السردينه تلاها اندومي تضحكوا على الاندومي. وهنا البنات جيتكم باش تشوفوا هذا ال support، انا عندي هذا ال support نصور به، هذا الصغير نصور به. شافني راجلي هكا محنة معاه، خطره يطيح لي وخطره نسقمه وخطره كل خطره وكيفاش. هيا كنت قاعدة حتى قال لي هذا عجبك، جابه لي هكا في الاخر la boîte تاعه، قال لي هذا شباب، قلت له واه شباب. انا حسبت كاش واحد زعما راه باغي يبيعه ولا، ايا قال لي يا هاكي بصحتك، قال لي شريته لك. ويا شحال فرحت البنات، والله كان في قلبي هاد ال support والله. ايا الحمد لله شراه لي، الله يحفظه، فرحت به والله. المهم الحمد لله، ربي يخليكم ازواجكم ان شاء الله كاع. وهنا البنات نكملوا الروتين تاعنا. شوفوا هنا البنات كنت نقيت هذيك الحجرة تاع ال potager وقلعت هذوك les housses تاع الكراسة. وهنا خرجت الفراش، تضربه السميشه كانت علامة. هيا قلت نديره يتهاوى شوية، هذاك الفراش تاع ولدي قلت نديره يتهاوى شوية بلا من بعد نطبقه كي يجي وقته نفرشه. وهنا رحت للكوزينه تاني، كوزينه كاع اللي ما تكملش، اللي حياتنا غادي نفوتوها فيها وكاع ما تكملش. بصح شوفوا كي تنقوا البنات وكاع شتو كي تحسوا بهذيك الطاقة الايجابية، والله طاقة ايجابية النقا ما شاء الله. وانا بعد ما نقيت وكاع صاير ارتاحينا منا، نوضنا للعشاء. bon هنا العشاء كنت دايرت لهم هاد الفلفله كان جايبها لي، ما عرفتش كاع كي ندير لها، قلت والله نديرها farcie بالروز والكفته، جات بنينه تقطر عسل والله، جات شابه حلوة. درتها لهم ب la sauce، عمرتها هكا وقليتها هكا. من بعد نعطيكم la recette تاع la farce شا درت فيها. شوفوا هنا من بعد ما تقلات نقيتها من هذيك الجلفه ودرتها في la sauce، من الفوق درت هذا الفخوماج هكا râpé، جات شابه. انا الكوشة تاعي راها مخسره، نداري ندير لها البيشاميل وكاع وندخلها كوشة. bon هنايا رحت نقي تاني هذا الحيط، كان سليمة ولدي الصغير من ياكل ويزعط. ايا كلشي يرده لي سليمة. شوفوا هنا بنتي راهي تعاون فيا الله يحفظها، شافتني نقي في الحيط والماء قعد يسيل، ايا قالت لي ماما نشف عليك، قلت لها نشفي واه ماذا بيك، الا قنعلموا ولادنا صغار. وهنا طبقت هذاك القش اللي غسلته، ضربت فيه السميشه علامة. وهنا رحت بدلت les ors، كانوا عندي مسخسخين les ors والله. ايا بدلت غير les ors، خليت les stores كيما هكا، les cache-rideaux خليتهم parce que راهم نقيين، هاما لا راني معلقتهم راهم نقيين. ايا بصح les ors شتو les ors يتغبر بالخف. بدلت تاع الصاله وجيت نبدل هنا تاني تاع الكوزينة. تاع الكوزينة من عندي حدا ال four بالخف يتعسل لي البنات. هنايا شغل عندي هاد التاقه حدا ال four، ايا تلقوا هاد التاقه منا تتعسل لي بالخف هي و les ors. تما عندي كل سيمانه ولا كل 10 ايام الا قنبدل les ors. وهنايا من بعد ما نقيت ال potager شوية، غسلت هذيك الكوكوطه كانت معسله، surtout شفتوها كي تتعسل عند اليدين، عطيتها حكه شنقول لكم، قلحت الغدايد. ايا وشوفوا هنايا اللافابو كي ولالي من غسلت الكوكوطه وغسلت هذيك التراده تاع المسمن وكاع. ايا طلقت لي الكحوليه في اللافابو، ما عيت نغسل فيه بالايزيس ما بغاش، ندير له هنا شوية جافيل، هذا javel gel، كون بعد هذا l'évier كاع يولي بيض بهذا الجافيل بينغو شباب علامة. شوفوا من بعد ما غسلت هذيك التراده، هيا هنايا قلت نروح نخرج البنات. هنايا عيط لي خويا وقال لي راني داي الصغار للبحر وجديهم. هيا قلت انا نروح نشري لهم كاش سقايط، راكم تعرفوا البحر يبغي السقايط. هيا رحت عند ام، هيا هنايا ولدي حصل لي في هذه، قال لي والو ما نوضش، راكم تعرفوا الغراوي انا ليك راه يردح. هيا راه كنوريكم في الكوزينة كي نقيتها، راهي علامة ما شاء الله. وهنايا بعد ما دانا خويا البحر الله يحفظه الله يستره، فات نهار ما شاء الله. ايا وانا نخليكم مع هذا الروتين ونقول لكم مع الف سلامه والى اللقاء الى روتين اخر ان شاء الله. مع السلامة.